يلا السلام عليكم خوتي خواتاتي متتبعين قناة أراضي وعقارات عبدو. اليوم جيت نبارك معكم، نباشر معكم عفوا عملية تصوير أرض اللي مساحة ديالها 6 ديال الهكتارات. هاد الأرض هذه مقسمة على 3 تيترات، كل هكتار ونص عنده titre ديالو. عندنا 3 الهكتارات عندها titre واحد، وعندنا 1500 متر عندها titre ديالها، يعني هكتار ونص عنده خداء، عنده عفوا عنده titre ديالو، وهكتار ونص عنده titre ديالو، والمجموع هو 6 ديال الهكتارات. وحتى اللي بغى قسمه نبيعوا له قسمه، ماشي مشكل. والثمن راه جد مناسب كما قلت لكم. بزاف الناس كيسولوني خويا عبدو شحال هي 17,000 درهم، 10,000 درهم راها مليون باينة، و7000 درهم راه هي 140,000، يعني 1,140,000. وحتى هذيك 1,140,000 راه قابله للنقاش وقابله للتفاوض. راه ارض بحال هذه في قبيلة عندها حجم وعندها تاريخ وعندها هذا، راه الثمن جد مناسب. والارض زيادة على هذا الشيء الارض وطا، والقدرون امامكم ما كيبعدش على 500 متر، واللي بغى يديها كاملة مرحبا، حتى الثمن غيكون ثمن مناسب. والبلاد ديالنا راه جات كما شفتوا في قبيلة اخطاطن، راه سبق ليا درت لكم فيديوهات في قبيلة اخطاطن من ناحية المياه العذبة ومن ناحية التربة ومن ناحية، وخير دليل ديال المتتبعين هو هذا امامكم. شوفوا معايا الزرع وشوفوا لوطا، راه واخا كنتكلم لكم انا ولكن تتشوفوا معايا في الفيديو، ولكن من تتجيوه لهنا وتشوف العين ديالكم داك الشيء تيكون راي اخر. قلنا البلاد ديالنا فيها 60,000 متر مربع، كل هكتار ونص عنده titre ديالو. عندنا 3 الهكتارات مقسمة كل وحده بال titre ديالها، وعندنا 3 الهكتارات عندها titre واحد ومولاهم واحد، يعني مول هاد 6 هكتارات راه واحد و titre foncier، والارض وطا ومحافظة. وانتم خوتي خواتاتي قبيلة خطاطن راه هي كتبان لكم من هنا. راه كتبان لكم، والارض ديالنا راه فيها قسمه غادا الفوق هكا وغادا هكا لهاد الجهة وهابطه حتى la piste، و la piste عندنا فيها 5 متر، والضو كاين، الركايز ديال الضو كيبانوا لكم، والمضلوني راه دايز. يعني اليوم راه جبت لكم همزه. وانتم اخوتي خواتاتي اللي بغى هاد البلاد هادي ما عليه غير يتصل على قناة اراضي وعقارات عبدو، وغادي يلقى الرقم اسفل الشاشة. تابعونا تشوفوا البلاد. انتما كتبان لكم الارض كلها وطا. شوفوا معايا تبارك الله الخيرات ديال الله سبحانه وتعالى، ونطلبوا من الله سبحانه وتعالى يعطينا شوية الامطار في هذا الشهر ديال مارس هذا، وتعم الفائدة وتعم الفرحة على الساكنة. ها المورسول اللي قلنا لكم ها هو قربنا نسدوه. شوفوا معايا تبارك الله العرض ديالها كي داير، عند داك ال piquet راه هو كيبان لكم. شوفوا من هاد الجهة عاوتاني فيها الطول وفيها العرض، كتدخلها الماكينة ويدخلها التراكتور. اجيو تشوفوا الطول ديالها شحال فيه. ها هي دابا الارض ديالنا من حد ال piquet وغادا دابا طول، راه الحد راه تيبان لكم من حد الشوك وجاية طول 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 حتى la piste. وال piste قلنا راه فيها 5 متر قانونيا، والكودرون راه ما كيبعدش على 500 متر. راه الحديد كيدوز، راه الحديد كيبان لكم كيدوز. تابعونا ان شاء الله فيديو اخر ان شاء الله.